سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم هو رابع دروس مبادئ التصوير السينمائي والفوتوغرافي. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لتشجيعنا على تقديم الأفضل. تعرفنا في الدروس السابقة على أهم العناصر الأساسية في التعريض الضوئي للصورة: فتحة العدسة، سرعة الغالق، والإيزو. ولكن ما هو التعريض الضوئي؟ التعريض الضوئي هو كمية الضوء التي يسمح بإسقاطها على حساس الكاميرا في الكاميرات الرقمية، وذلك خلال عملية التقاط الصورة. عندما تكون كمية الضوء الساقطة على الحساس كبيرة جدا، تظهر بعض أجزاء الصورة بيضاء تماما وتفتقد بعض التفاصيل، وهذا ما يسمى بالتعريض الزائد. أما التعريض المنخفض فيحدث حين تكون كمية الضوء الساقطة على الحساس والمنعكسة من موضوع الصورة غير كافية لتسجيل تفاصيل الموضوع على الصورة، فتظهر أجزاء مظلمة أو أقرب إلى السواد، وبالتالي أيضا فقدان بعض التفاصيل. ولكن كيف يمكننا قياس التعريض الضوئي الصحيح؟ يمكننا ذلك بواسطة مقياس الضوء الداخلي الموجود في الكاميرا الرقمية، أو بواسطة مقياس خارجي للضوء، وهو قياس كمية الضوء التي تصل للكاميرا قبل التصوير. مقياس الضوء الداخلي هو مؤشر يظهر على شاشة الكاميرا الخارجية أو شاشة البيانات في الأعلى في بعض الكاميرات. المؤشر في أغلب الكاميرات يكون ما بين -3 و-3 أو -2 و-2، وتحته خط صغير يدل على التعريض. إذا كان التعريض مناسب يكون المؤشر على الرقم 0. إذا كان التعريض عالي بوقفة يكون المؤشر على رقم -1. إذا كان التعريض أعلى بوقفتين يكون المؤشر على الرقم -2. وإذا كان التعريض أعلى بأكثر من وقفتين بيكون المؤشر أيضا على -2. ونفس الشيء لو كان التعريض أقل. مقياس الضوء الخارجي يقوم بقياس كمية الضوء، وفي الغالب يستخدم في تصوير المنتجات والبورتريهات. هناك أيضا الهيستوغرام. الهيستوغرام هو عبارة عن تمثيل الضوء الموجود في الصورة برسم بياني، ويظهر على شاشة الكاميرا، وهو موجود في معظم الكاميرات الآن، وسنتحدث على الهيستوغرام في دروس أخرى إن شاء الله. التعريض الزائد أو الناقص لا يدل دائما على تعريض غير صحيح، فالتعريض الزائد أو الناقص مثلا يكون مناسبا لبعض الصور الفنية الخاصة. سلام الله عليكم، ومع درس آخر إن شاء الله.